وقد لمسنا ذلك على أرض الواقع. كلما يكون المسجد عامرا كلما تكون المنطقة والمجتمع بخير. هذا مجرد ورأيناه ولمسناه. لذا فنحن مطالبون اليوم كما يقال بصحوة، بيقظة، بنهضة، بقيام. إنما أعظكم بواحد، أن تقوموا لله، القيام لله تعالى ويقظة من هذه الغفلة والتقصير في حق المساجد، مع مراعاة طبعا نحن في هذه ظروف الوباء الخاصة، هذا لا ينافي طبعا نلاحظ الإجراءات الوقائية المطلوبة. إذن يقظة من هذه الغفلة والتقصير في حق المساجد، بل في حق أنفسنا قبل أن تكون في حق المساجد. ونحن الخاسرون إذا ضيعنا المساجد وضيعنا القرآن وضيعنا العترة، يشكون منا إذ لم نستثمر هذه الفرصة العظيمة للطاعة التي أتاحها الله تبارك وتعالى، حتى لا نكون ممن يشكوهم المسجد كما ورد في الحديث السابق. وعلينا أن نستفيد من زخم المسجد وقوة المسجد والآثار المباركة للمسجد في المواجهة الحضارية التي يخوضها الإسلام مع أعدائه، سواء كانوا من داخل بلاد المسلمين ومن خارجه. بما أعداؤنا يملكون المال، يملكون السلاح، يملكون التكنولوجيا، يملكون الإعلام، يملكون الوسائل المؤثرة، يملكون الشهوات، بما نواجهه؟ بأي شيء عندنا نواجهه؟ علينا أن نستفيد من زخم المسجد وقوة المسجد والآثار المباركة العظيمة التي جعلها الله تعالى في المسجد. هؤلاء يريدون محق الإسلام، كيف نواجههم؟ بإعمار المساجد وإحياء المساجد. إن الفرصة متاحة اليوم لنشر المساجد ومحال للعبادة وإقامة الشعائر الدينية في كل مكان. لا نحتاج إلى بهرجة ولا إلى ضخامة وإلى أبدا، بأبسط صورها ممكن أن نقيم المساجد، غرفة كبيرة، صالة كبيرة، قاعة كبيرة، ومعها مغاسل للوضوء وإذا شيء من المرافق الصحية إذا توجد حاجة لذلك. لا نحتاج إلى شيء كثير أبدا، كما سمعنا قبل قليل من رواية أبي عبيدة الحذام على الإمام الصادق على مستوى رصف أحجار يحددها، يقول هذا من ذاك، يقول الإمام نعم هذا من ذاك، ينطبق عليه من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. فممكن إذن ممكن المهم أن تؤسس هذه المساجد على التقوى وتكون خالصة لله تعالى. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، هذا هو المهم. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.